جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. غادة اجت قبل هالمرة إيه؟ لهون وكانت مجروحة؟ ايه، وكمان هي اجت معها وقتها. عن اذنكم. لك احكي ولا انت ليش تجوزت اختي؟ مشان تصير من سكان القصر؟ ولا مشان كل يوم تعذبها وتأذيها؟ احكي ولا. خلص اتركه هلا، نحن بمستشفى. خلص لا تبلي حالك بواحد مثله، اتركه. ما بدي اتركه اختي. اليوم هذا الواطي رح يتحاسب على كل اذى ووجع سببه لاختي. ما رح اتركه. رامبير، فكر شوي بأبوك الواقف. اختك غادة بالغيبوبة جوا. اترك، ليش لتبلي حالك بهيك ناس سيئين؟ اتركه.